قصة اليوم عن بنت كانت تغار من جارتها، وتطورت هالغيرة لدرجة إنها قررت تاخد مكانها. السلام عليكم، معكم كريم وأهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد. عيد مبارك وكل عام وأنتم بألف خير. قصة اليوم من أستراليا، تحديدا من مدينة ميلبورن بولاية فيكتوريا، وهي المدينة اللي جرت فيها أحداث القصة. القصة بتبدأ من ثمانينات القرن الماضي، لما تعرف شاب اسمه مايكل باربر على صبية اسمها إليزابيث، وقرروا أنهم يتزوجوا. كانوا مايكل وإليزابيث شريكين مثاليين، وبعد حوالي عام على زواجهم أنجبوا بنتهم الأولى ريتشل بطلة القصة بتاريخ 12 سبتمبر عام 1983. كانت فرحة مايكل وإليزابيث ببنتهم الأولى كبيرة، ورغم أنهم أنجبوا بنتين كمان، إلا أنه ريتشل كانت هي المدللة بين إخواتها. عاشت ريتشل مع أمها وأبوها وأخواتها التنتين بجو أسري مثالي، ومن لما كانت صغيرة كانت بنت متميزة. كانت ذكية وجميلة، وأكتر شي كان يميزها أنها كانت مرحة ودائما مبتسمة. ورغم أنه كل هالصفات عادية وممكن تكون موجودة عند كتير من البنات، إلا أنهم ما كانوا هيك بالنسبة لريتشل، وبدون ما تعرف تسببوا هالصفات اللي بيميزوها بتدمير حياتها. كيف صار هيك؟ بنفس الشارع اللي كانت عايشة فيه ريتشل، وعلى بعد أقل من 100 متر، كان في بنت اسمها كارولاين ريد روبرتسون عايشة مع عائلتها المكونة من أمها وأبوها وأخواتها الثلاثة. كارولاين كانت أكبر من جارتها ريتشل ب4 سنين، بس حياتها أبدا ما كانت بتشبه حياة ريتشل. من لما كانت صغيرة كانت تصير مشاجرات كتيرة بين أمها وأبوها، وهالشي كان له تأثير كبير على نفسية كارولاين. بالنهاية الأب ترك البيت وما عاد رجع، وبقيت كارولاين عايشة مع أمها وأخواتها الثلاثة. كانت ثقة كارولاين بنفسها معدومة، وكانت تكره كل شي بنفسها. كانت تكره شكلها وتقول عن حالها قبيحة، وتوصف وجهها بأنه وجه بديم مثل البيتزا، وتقول أنه أنفها كبير وبيشبه الدودة. كانت تكره كل التفاصيل بوجهها وجسدها. مشكلة كارولاين مع نفسها ما كانت الشكل بس، كانت كمان تكره صفاتها الشخصية والنفسية. كانت تقول عن حالها أنانية وبغيضة وكريهة، وكانت شايفة أنه كل الصفات السيئة بالعالم موجودة فيها. حتى أنها كانت أحيانا تكتب رسائل غريبة لأمها اللي عايشة معها بنفس البيت. بتقول برسالة من هالرسائل: عزيزتي أمي، أعرف أنني لست الابنة المثالية التي تتمنينها، فأنا بدينة وقبيحة وأنانية وكريهة. كانت كارولاين تكره نفسها لدرجة أنها كانت تكتب عن هالشي بمذكراتها، أو ترسم نفسها بالطريقة اللي هي شايفة فيها حالها. بهالصورة اللي رسمتها كارولاين لنفسها لما كان عمرها 14 سنة، رسمت نفسها كبنت قبيحة ما بتشبه حالها أبدا، وكتبت حول الرسم الصفات اللي بتشوفها بنفسها: مملة، غبية، مهمشة، أنانية، مريضة، عديمة الفائدة، غير مرغوب فيها، مثيرة للشفقة، سخيفة، حقيرة، حسودة، ميؤوس منها، غريبة الأطوار. كل الصور اللي كانت ترسمها لنفسها كانت تدل على عدم الثقة بالنفس، وعلى كرهها لمظهرها وشخصيتها بشكل كبير. شو علاقة كارولاين بريتشل بطلة القصة؟ بما أنهم كانوا جيران، فكان في معرفة بين العائلتين. كانوا أمهاتهم يزوروا بعض دائما، وكان في صداقة بين كارولاين وريتشل. هالصداقة ما كانت كتير قوية بحكم أنه كارولاين أكبر من ريتشل ب4 سنين. بالنسبة لريتشل، كانت كارولاين هي جارتها اللطيفة وصديقتها الغير مقربة، وكانت تحبها وتوثق فيها. أما بالنسبة لكارولاين فكان الموضوع مختلف تماما. بالنسبة إلها ما كانت ريتشل صديقة عادية أبدا، كانت معجبة فيها وتشوفها البنت المثالية اللي بتتمنى أنها تكون مثلها. كانت تشوف أنه ريتشل تتميز بكل الصفات اللي بتحلم أنها تمتلكها. إعجابها فيها كان ممزوج بالحسد، وكانت تتمنى أنها تكون مكانها. صارت تراقبها وتكتب عنها بمذكراتها، وهالمراقبة ابتدت من لما كان عمر ريتشل 11 سنة وعمر كارولاين 15 سنة. بتقول كارولاين بمذكراتها: ريتشل ملفتة للنظر وجذابة، وجسمها مثالي، فهي راقصة باليه، بشرتها صافية ونقية، وعيونها خضراء مثل الزمرد، روحها حرة وبريئة، إضافة لأنها عاطفية وساحرة، وهي تعيش حياة سعيدة مع والديها. مع مرور الوقت تحولت ريتشل لهوس بالنسبة لكارولاين. صارت مهووسة فيها لدرجة أنها صارت تراقبها كل يوم وتسجل كل حركاتها وتصرفاتها.
ورغم إنه ريتشل انتقلت مع أهلها لبيت تاني بعيد عن بيت كارولاين، إلا إنه الهوس ما انتهى، بالعكس زاد أكتر. صارت تعلق صورها بغرفتها، وبدت تسيطر عليها فكرة إنها تكون مكان ريتشل. سيطرت عليها لدرجة إنها فكرت بخطة لتكون مكانها عن جد، وكتبت كل تفاصيل هالخطة اللي أقل ما يقال عنها إنها قمة الغباء، وبدت بتنفيذها ببدايات عام 1999 بعد مرور 4 سنين على مراقبتها لريتشل. بهالوقت عمر كارولاين صار 16 سنة وعمر ريتشل صار 15 سنة. أول شي عملته كارولاين إنها استأجرت شقة، بعدين اتصلت بريتشل وقالت لها إنه في عندي إلك شغل بسيط ومقابل أجر كبير، وهالشغل هو عبارة عن اختبار نفسي عاملته الشركة اللي بيشتغل فيها. كل اللي عليك تعمليه إنك تجاوبي على الأسئلة وبس، وأنا رح أعمل لك الاختبار بشقتي، بس السرية مطلوبة بهالاختبار، يعني لا تخبري أي حدا عنه ولا تقولي حتى لأهلك إنك رح تشوفيني. وطلبت منها تجيب هويتها الشخصية إضافة لبعض الأوراق الثبوتية والصور. وافقت ريتشل على العرض بدون تردد، خصوصا إنها كانت بحاجة للفلوس لتشتري بعض الأشياء وما رح تخسر شيء، مجرد إجابات على أسئلة. ومع صديقتها اتفقوا إنهم يتقابلوا العصر بعد ما تطلع ريتشل من مدرسة الباليه. بيوم الموعد 1 مارس من عام 1999 التقوا ريتشل وكارولاين قدام مدرسة الباليه، وطلعوا بالترام على المنطقة اللي فيها شقة كارولاين. ولما وصلوا على المنطقة اشترت كارولاين بيتزا إلها ولريتشل، واخدتهم معها على الشقة لحتى ياكلوا سوا. وبالمطبخ حطت كارولاين مسحوق حبوب منومة على بيتزا ريتشل، بس ريتشل ما أكلت إلا قطعة واحدة من البيتزا وما نامت، لهيك اضطرت كارولاين إنها تعدل الخطة. قالت لريتشل قبل ما نبلش بالشغل بدك تعملي شوية تمارين للاسترخاء لحتى تقدري تركزي أكتر. تنفسي بشكل بطيء، خدي شهيق بطيء وطالعي زفير بطيء. وطلبت منها كمان تغمض عيونها. جابت كبل الكمبيوتر ولفته على رقبتها وصارت تشده لحتى اختنقت وماتت. وبعد ما قتلتها أخذت هويتها الشخصية وأوراقها الثبوتية. شو الدافع اللي خلى كارولاين تقتل ريتشل؟ وشو استفادت؟ كانت متخيلة إنها إذا قتلتها رح تقدر تاخد مكانها وتصير هي ريتشل، وبمجرد ما اطلعت على مراية اكتشفت إنه شكلها ما تغير وإنها ارتكبت جريمة قتل بدون أي فائدة. خلال هالأثناء كان مايكل والد ريتشل قدام موقف الترام عم ينتظر بنته. كانوا متفقين إنه يجي ياخدها من قدام الموقف الساعة 26 دقيقة، وحسب ما كانت قايلت له ريتشل إنها رح تتأخر بمدرسة الباليه وما كانت مخبرة حدا إنها رح تلتقي بكارولاين. انتظر والد ريتشل بنته عدة ساعات بدون أي فائدة، ولما فقد الأمل خبر الشرطة. بدت عمليات البحث عن ريتشل وانتشرت صورها بالشوارع، وطلعوا أبوها وأمها على وسائل الإعلام وطلبوا منها ترجع إذا كانت تاركة البيت بإرادتها، مع أنه ما كان في أي سبب يخليها تترك البيت، وشخصيتها مو من النوع اللي ممكن تختفي فجأة. فشلت كل المحاولات بإيجاد أي أثر لريتشل، واستمر الوضع هيك لبعد 10 أيام من اختفائها، لما شهدت زميلتها بالمدرسة بشهادة كانت أول الخيط لحل لغز الاختفاء. شهدت أنها شافت ريتشل نازلة من الترام بيوم اختفائها ومعها بنت أكبر منها بكم سنة. سألوها المحققين عن مواصفات البنت، ولما رسموها بناء على هالمواصفات طلعت النتيجة بتشبه كارولاين. راحوا الشرطة على شقة كارولاين، دقوا الباب ما حدا فتح. كانوا متأكدين من أهل كارولاين إنه هي جوا، لهيك اقتحموا باب الشقة. لما فتحوا الباب لقوا كارولاين مغمى عليها وواقعة على الأرض، بس ما لقوا أي أثر لريتشل. أسعفوا كارولاين على المشفى، ولما صحيت سألوها المحققين عن ريتشل. أول سؤال سألوها إياه: صديقتك ريتشل باربر مختفية من حوالي 12 يوم، عندك فكرة وين ممكن تكون؟ جاوبتهم: ماتت. المحقق اللي كان عم يسألها انصدم، قال لها: أنت متأكدة من الكلام اللي عم تقوليه؟ قالت له: ايه متأكدة، دفنتها بإيدي بمزرعتنا بالريف. وحددت للمحقق المكان اللي دفنت فيه الجثة بالضبط. ولما سألها المحقق مين قتل ريتشل، كان جوابها: ما بتذكر شي، بتذكر بس إني دفنتها. راحوا الشرطة على مزرعة عائلة كارولاين اللي بتبعد حوالي 70 كيلومتر شمال شرقي مدينة ميلبورن، ولقوا الجثة مدفونة بنفس المكان اللي حددته كارولاين، وبقبر سطحي تحت التراب بشوي، وكان كبل الكمبيوتر اللي انقتلت فيه لساته على رقبتها. فتشوا المحققين شقة كارولاين ليلاقوا دلائل بتثبت الجريمة ضدها، خصوصا انها بقيت مصرة انها ما بتتذكر كيف صارت الجريمة، وقدروا يلاقوا عدة دلائل
أهمها مذكرات كارولاين اللي فيها تفاصيل عن ريتشل مسجلة على مدار 4 سنين، إضافة لخطة قتلها اللي كانت مكتوبة بالتفصيل. بعام 2000 انحكم على كارولاين بالسجن لمدة 20 سنة، مع إمكانية إطلاق السراح المشروط بعد 14 سنة و6 شهور. خلال سنوات سجنها تغير شكل كارولاين اللي كانت تكرهه بشكل كبير، خصوصا أنها خسرت كتير من وزنها. بيناير من عام 2015 تم إطلاق سراح كارولاين بعد ما قضت 15 سنة من حياتها بالسجن. هي كانت قصتنا لليوم، شكرا على المتابعة. سلام.